السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم مع وصفات أمينة جبت لكم وصفة تقليدية رائعة اللي هي البرانية. شكون فينا اللي ما يعرفش هذا الطبق المعروف جدا، أما أنا اليوم جبته على طريقتي الخاصة اللي يمكنكم تجربوها وتعجبكم. ونجيو للوصفة تاع البرانية. عندي أول حاجة قطعت عندي الباذنجان والبطاطا، قطعتهم خشان، لازم يكونوا خشان هنا لأني مانيش راح نقلاها، راح نشويها في الكوشة. تاني حاجة نجيبوا الزيت، تحبوا زيت زيتونة ولا الزيت العادي تاع الطياب. عملت 2 مغارف ولا تحبي تعملي 3 مغارف، المهم خرمل قليان. عملوا 3 مغارف ونزيدوا عليها الملح وراس الحانوت، ما تجيناش البطاطا والباذنجان صامتين. فوالا نزيدوا الملح، ونزيدوا راس الحانوت، ومن بعد نخلطوا البطاطا والملح وراس الحانوت والباذنجان في بعضهم. والله يعني خلط باليد احسن، تتخلط مليح. هنا كنت ديجا وجدت ورق الطهي في البلاطو اللي كنت ديجا حطيته في الماء وعصرته وحطيته فرشته فوق البلاطو. نحط فوق منه هذيك البطاطا والباذنجان وندخلوهم في الكوشة اللي كانت ديجا سخونة من قبل. نشعلوا له من تحت وكي تحمار على الجوانب نشعلوا لها من الفوق. نجيو هنا البصل، حطيت البصل وحطيت ورقة رند، حطيت فيهم طرف تاع الدجاج وخليته يتقلى. بعد ما تقلى هذاك البصل واللحم شويه حطيت فيه المغرف ونص طماطم مصبره، حطيت التوابل فلفل عكري، فلفل اكحل وسكنجبير وشويه كمون. البطاطا لازم نطبعها ديما الكمون، نحطو شويه كمون، ما نكتروش بس نحطو شويه برك، راس الحانوت وهكذا. ونقليوه مليح. الطماطم هذيك لازم تتقلى مليح باه تجينا الماكله بنينه. ديجا حطيت انا الماء يسخن، نزيد لها شويه تاع ماء سخون باه ما تلصقش وتحرق لنا، ونبقاو نقليو فيها حتى تنشف. نشوفوا الزيت هذاك خرج من الفوق على الطماطم من الفوق. هنا بعد ما تقلات الطماطم وزدت لها الماء وخليتها تغلات، وزدت لها هذيك البطاطا والباذنجان اللي كانوا ديجا تشواو وذبال الباذنجان والبطاطا احمرت شويه من الفوق. نحيتها وحطيتها في هذاك لاصوص ونقفل عليها ونخليها حتى تختار. فوالا بعد ما اختارت لاصوص تاعنا حطيتها في طبق التقديم، جات صوص معسله، جات يعني هايله. اذا احبائي نتمنى انكم تجربوا الوصفه على طريقتي وتخليوا لي رايكم في التعليقات. ما عليا غير نقول لكم ان شاء الله اشتركوا في القناه وفعلوا الجرس لكي يصلكم دائما الجديد. دمتم في رعايه الله وحفظه. سلام.